يا أصحابي عاملين ايه؟ يا رب تكون فيديوهاتنا بتعجبكم. يلا يا ماما نشوف هنعمل ايه النهاردة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير، يا رب تكون فيديوهاتنا بتعجبكم. اروى النهاردة حابة هي تعمل المقدمة. يا رب تكون بتبقوا فرحانين كده وانتوا بتسمعوا صوتها، وما تحرمش منكم ابدا على التعليقات. وجودكم ده حاجة على دماغي والله، بتشرفني، بتشرف بها جدا وبفرح جدا مجرد ما بشوف منكم تعليقات. ما تحرمش منكم ابدا، ويا رب دايما ابقى عند حسن ظنكم. ويلا بقى زي ما اروى قالت، يلا نشوف هنعمل ايه مع بعض النهارده. هنعمل مع بعض النهارده طريقه عمل الجلاش، بس بافكار جديده شويه ومش باللحمه. كلنا عارفين طبعا ان اللحمه الوقت اسعارها بقت في النار، فمش حابين دايما تبقى تكاليفنا. لا، احنا على قد الحاجه اللي موجوده عندنا هنبدا نمشي على نفسنا على نمط الحياه اللي احنا هنعيشها بالظبط. فهنعمل النهارده مع بعض. هنحتاج هنا مع بعض نص كيلو من الجلاش، ومعانا هنا جبنة رومي على جبنة موزاريلا، يعني متشكلة ميكس، ومعانا لانشون، ومعانا فلفل أحمر وفلفل أخضر، ومعانا هنا زيتون، ومعانا هنا جبنة قديمة، ولسه كمان هنضيف جبنة من اللي هي العلب العادية. فيلا بينا نشوف هنبدأ يومنا ايه، هنبدأ ازاي وجبتنا. هنا بقى احنا جبنا الصينية بتاعتنا، هي تقريبا على مقاس نفس الورقة، ودهناها كويس بالزيت. وهنا بقى طبعا دي من اول هنا بقى تبقى مهمة اروى. انا هبدأ افرد لها ورق، وهي تبدأ تدهن ورايا بالفرشة الجلاش. صح يا اروى؟ هتبدأ تدهني ورايا. ويا ريت بقى اللي من سن اروى يخش يعمل لنا اشتراك وتعليق، عشان خاطر بعد كده لو انتوا حابين انتوا اروى تتواصلوا مع بعض، تبقى اروى طبعا برضو موجودة. وهنتعلم كده بس في السن ده ازاي نبدأ نخليهم يتشجعوا يقفوا في المطبخ. هنبدأ نرص الورق بتاعنا وهرجع اوريلكوا تاني بعد ما طبعا اروى تخلص. هرجع اوريلكوا تاني احنا عملنا ايه. احنا حطينا نص الجلاش تحت، وهنبدأ بقى نحط الحشو. هنا بقى زي ما قالوا قالت فعلا احنا خلاص خلصنا نص الجلاش. الكمية اللي احنا هنعملها حطينا نص الجلاش تحت، وهنبدأ نحط الحشوة بتاعتنا. وهنبدأ بقى يعني ايه، نبدأ نرص الجلاش بتاعنا الباقي. خليكم معانا، هنبدأ لسه كمان هنعمل النهاردة أفكار جديدة كمان على حاجة هتخلي الجلاش بتاعنا مقرمش جدا وفي نفس الوقت طري. بس خليكم معانا لنهاية الفيديو، وهنعمل كمان فكرة جديدة للكيكة. فخليكم معانا بقى عشان تشوفوا هنعمل ايه النهاردة. احنا هنا هنزود الحشوة بتاعتنا بس. يلا يا اروى ابدأ، يلا ايه، حطي يلا الزيتون. استنى اجيبلك معلقة وتبدأي ايه تحطي الزيتون معايا. خدي يلا، حطي يلا الزيتون بالمعلقة، قاعدي ورا. وهنا بقى هنبدأ نزود الجبنة بتاعتنا، وهنسيب اروى طبعا ايه براحتها كده ومهلها. ان شاء الله يعني عما تخلص طبق الزيتون هتكون الجلاش اتعمل كمان. فهنا هنسيبها برضو مادام هي حابة تقف معانا. يعني نبدأ نزود الحشوة بتاعتنا كلها كده، وهنزود طبعا انا مش مكترة لانشون عشان خاطر اصلا طبيعتي يعني اروى كمان ما بتاكلوش، فانا مش مكتراه عشان خاطر افضل ابقى عارفة يعني احشهولها منها. فهنا ايه خلاص هنحط الحشوة بتاعتنا. طبعا لو انتوا حابين تحطوا رشة من الملح كده على الوش عادي، لو انتوا بتحبوا الحاجة حادقة. بس طبعا انا ما حطيتش لان انا حاطه الجبنة اللي هي الدومة الحادقة، وحاطه زيتون كمان، فيعني ايه عشان ما يبقاش يعني الحاجة حادقة مننا قوي. فهنا بقى خلاص هنبدأ نرص الجلاش بتاعنا الطبقة التانية. خليكم معانا برضه هوريهولكوا قبل ما نحط الطبقة التانية، بس هنشوف اروى بتكمل ايه. كمل معاها. احنا كده خلصنا مرحلة الزيتون. الحمد لله، يعني اشهد ان لا اله الا الله. خلاص خلصت مرحله الزيتون. طبعا انا كملت معاها. طبعا زي ما احنا متفقين اللي حابب يزود رشه من الملح عادي، بس هنا لان انا حاطه الجبن، وطبعا الجبنه الدومتي كمان حادقه والزيتون حادق، فعشان الموضوع ما يبقاش معانا حادق قوي. فهنا بقى هنبدا نرص الطبقه بتاعتنا من الجلاش. وخليكم معانا عشان هقول لكم على حاجه كده، معلقه يعني صغيره كده هتخلي طعم الجلاش معانا جميل جدا. فخليكم معانا لنهايه الفيديو. هنرص بقى بقيه الجلاش ونرجع نوريهولكم تاني.
هنا بقى خلاص احنا خلصنا الجلاش بتاعنا وقطعناه، وهنا بقى احنا مولعين الفرن. هنحطه في الفرن الاول يتشمع كويس. ما ينفعش نزود يعني نحط الوقت اللبن عليه. والحاجه كمان اللي هتفرق معانا في الطعم، لا احنا الوقت هنحطه في الفرن شويه يتشمع، وبعد كده بعد 10 دقايق تقريبا هنخرجه. ويلا بقى عشان نعمل الخلطه اللي هنزودها بيه. وهنا بقى هنعمل اللي هنسقي بيه الجلاش. هنا جبنا كوباية ونص من اللبن وحطينا بقلبها بيضة، وحطينا شوية من الملح وشوية من الفلفل الأسمر. وإيه اللي هيخلي الجلاش بتاعنا هش كده وقلبه كمان طري، هنزود معانا معلقة كبيرة من البيكنج باودر. هتخلي الجلاش معانا طعمه جميل جدا جدا، هش كده وفي نفس الوقت طري. هيدينا طعم جميل جدا. هنضربهم بقى ويلا نشوف بقية وصفتنا هتبقى ايه. هنا بقى هنبدأ نعمل مع بعض الكيكة. هي كيكة وفي نفس الوقت ما تعتبرش كيكة، هي زي الفطاير كده بس مسكرة. هنحتاج مع بعض هنحتاج مع بعض هنا كوب الا ربع كده من الزبدة، و... وكوباية الا ربع برضو من السكر. بس يا ريت السكر يكون مطحون، ما يكونش صحيح يعني، عشان خاطر مش هنحتاج هنا معانا ولا عجانة ولا خلاط. فهنا هنبدأ نزود السكر بتاعنا. هنقول مقاديرنا واحدة واحدة. يعني احنا ناس حطينا كوباية الا ربع من السكر، وهنحط عليهم الزبدة طبعا احنا مطلعينها من قبل ما نبدأ فيها بشوية، عشان خاطر احنا زي ما احنا متفقين مش هنحتاج خلاط معانا. هنزود كده الزبدة بتاعتنا، مخرجينها من شوية يعني سايحة خالص اهي. احنا محتاجينها كده عشان خاطر يعني احنا متفقين احنا مش هنعملها ولا في خلاط ولا في مضرب. وهنبدأ بقى ايه، مش نتبوش دول في بعض خالص. هندوبهم كده مع بعض وارجع اوريهولكوا تاني. خليكوا معانا. احنا هنا اهو زي ما احنا متفقين، لما احنا بنكون مدوبين ضاربين السكر عطونه فرمة ومطلعين الزبدة من بدري، مش هتاخد معانا وقت ان احنا نقعد نقلب فترة طويلة. هي هنا خلاص اهو. هنا بقى هنبدأ نزود البيضة ونفضل برضو نقلب فيها شوية، والبيضة برضو تكون بحرارة الغرفة. هنا نبدأ نحط البيض. وهنا بقى هنبدأ نزود البيضة مع بعض، بس لازم نتأكد ايوه مفيش فيها بذر اهو. نزود بيضة واحدة بس، وهنبدأ برضو نقلب تاني شوية. كل ده قبل ما نحط الدقيق. فكل هنبدأ نقلبهم خالص مع بعض كده لحد ما نحس ان هما دابوا خالص، ونرجع نوريهولكوا تاني. وهنا بقى هنبدأ نزود الدقيق واحدة واحدة، ولازم ننخله عشان خاطر برضو احنا عايزين ندخلها كمية من الهوا شوية. هي تقريبا هتاخد معانا بمعدل كوبايتين من الدقيق، وممكن نحتاج تاني. فهنزود كده الدقيق بمعدل كوبايتين، ونرجع نوريها لكم تاني شكل العجينة عامل ازاي. وهنحط كمان معلقة كبيرة من البيكنج باودر. يعني احنا هنحط معلقتين، وهنحط كمان بتاع كوبايتين من الدقيق ومعلقة كبيرة من البيكنج باودر. هرجع اوريكم شكل العجينة بعد ما نخلص. هنا بقى خلاص احنا زودنا مع بعض زي ما احنا قايلين كوبايتين الدقيق، وحطينا معلقه كبيره من بيكنج باودر. بس مش هنقلب بايدينا دلوقتي، احنا كل ده عايزين نقلب بالمعلقه لحد ما نحس ان هم اتمسكوا في بعض، عشان خاطر ما نحطش ايدينا فيعتبر الدقيق والعجينه هيروح مننا. فهنبدا نقلب كويس كده شويه، وهنرجع نوريها لكم تاني بعد ما تخلص. هنا بقى خلاص انا خلصتها عجين قد ايه دايبه مع بعضها اهي. فهسيبها ترتاح 5 دقايق كده عما نطلع الجلاش بتاعنا نبص عليه ونرجع نكملها تاني. وهنا بقى كان خلاص خد مننا نص التشميعة اللي احنا محتاجينها. هنبدأ بقى نسيب الخلطة اللي احنا عاملينها. وطبعا ما تخافوش ما حد يعني الخلطة مش كتيرة، كل ما تكون يعني زايدة شوية تدينا نسبة طراوة، وفي نفس الوقت برضو يعني يبقى مقرمش مننا. فهنا بقى خلاص دي الخلطة اللي احنا محتاجينها. هنبدأ نهزها كويس، هنهزها كويس اوي كده. وارجع اوريهولنا بقى بعد ما نخرج. يلا نكمل بقى الفطيرة الحلوة اللي معانا. وهنا بقى خلاص احنا حطينا الجلاش بتاعنا تاني بعد ما سقناه. وهنا بقى جبنا الصينية اللي هنعمل فيها الفطيرة اللي بالمربى. هنا جبناها ونقلنا نقطة كده من الزيت صغيرة بالفرشة، أروى دهنتها. وهنبدأ بقى يلا نفرد عجينتنا هنا.
وهنا بقى احنا خدنا جزء من العجينة وسيبنا بس يا دوبك جزء صغير، وهقول لكم اللي احنا محتاجين ديت، فمش هنحتاجها بقى دلوقتي. هنبدأ نبطط دي في الصينية، هوريها لكم هنعملها ونرجع يلا نوريها لكم. هنا بقى كنت انا نقلتها في الصينية ديت لان التانية لقيتها كبيرة عليها قوي. زي ما اتفقنا بعد ما فردناها حطينا كمية المربى بتاعتنا، كمية يعني كده حلوة. وهنبدأ بقى نعمل ايه، هنجيب معانا المبشرة ونجيب كمية العجين اللي احنا متفقين ان احنا سيبناها، وهنبشرها على الفطيرة. فخليكم معانا عشان نوريها لكم. كده خلاص كنا خلصناها، ده شكلها. الوقت بقى احنا هنولع الفرن، كده كده اصلا احنا مولعينه على الجلاش، فهنحطها الوقت في الفرن ونشوفهم بقى بعد ما يخرجوا يبقوا شكلهم عامل ازاي. وكده بقى خلاص كنا خلصنا الجلاش بتاعنا وخرجناه خالص من الفرن. يلا هنطلع مع بعض بقى، مش قادره اقول لكم قد ايه انتوا زمانكم سامعين صوت الخرفشه اللي فيه. هنطلع واحد كده في طبق ويلا نوريه لكم ونرجع نوريكم تاني شكله عامل ازاي. كده خلاص كنت قطعتها، وده شكله من جوه شكل الحشوه، جميله جدا والله جربوها. وده كمان شكله من تحت اهو، شكله جميل جدا معانا، ما تحرقش مننا ولا حاجه. جربوه بس بنفس الطريقه اللي احنا قلنا عليها كده، طريقه جديده. وكمان صوت الخرفشه كمان اهو، هش جدا وفي نفس الوقت طري، يعني طري كده ماهوش ناشف معانا. جربوا بس نفس المقادير اللي احنا اتفقنا عليها. وكمان احنا لسه ما نسيناش لسه الفطيره في الفرن، مستنيين بس لما نخرجها ونرجع نوريكم الاتنين مع بعض. هنا بقى خلاص كنا خلاص طلعنا الفطيرة بتاعتنا. انا بجد مش عارفة اقطع منها لانها لسه سخنة جدا، بس جربوها تعجبكم قوي، بالاخص كمان الاطفال. لو هياخدوا منها بس كده على الصبح كده بكوباية لبن ده كفاية، مغذية كمان جدا لهم، وطعمها جميل جدا. جربوها يا رب تعجبكم. وهنا بقى خلاص ده الجلاش بتاعنا من غير اي تكاليف، كلها تكاليف من عندنا، مش محتاجين ان احنا نجيب بقى حاجات غالية ولا كده، كل حاجة عندنا. يا رب تكون وصفاتنا بتعجبكم. شكرا جدا على كل اللي بيخش لنا وبيعملوا لنا اشتراك، وجودكم ده حاجة بتشرفني والله، وحاجة فرحني جدا جدا جدا. وتعليقاتكم كمان، حتى يعني لو تعليق منكم بسيط خالص بيفرحنا جدا. وبألف هنا وشفا، مع السلامة.